انا عندي سؤالي هو: عارفين مرحلة اللي انتوا مش قادرين تعملوا اي حاجة، ومش عايزين تعملوا اي حاجة، ومش قادرين تعملوا اي حاجة؟ المرحلة دي بتبقى كلها ملل، وسبحان الله بيبقى عليكوا ضغوطات والتزامات المفروض ان انتوا تقوموا تعملوها، بس كل حاجة ساعتها ما بتطلعش زي الاول بجد. ون يعني وكل اللي حواليكوا بيبقوا محتاجين ان انتوا تقوموا تعملوا كل حاجة، بس انتوا مش قادرين. في حاجة من جواكوا واقفة. لما بتوصلوا للمرحلة دي انتوا بتعملوا ايه؟ بتخرجوا، تسافروا، تتكلموا مع حد؟ بجد بتعملوا ايه؟ بيبقى انتوا اللي عايزين تقوموا نفسكم من جواكوا لما بتوصلوا للمرحلة دي.